عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 522، ولا زلنا مع إقامة الصلاة بالتقوى وبالخشوع. وكما قلنا لم يأتي مطلقا الأمر بالصلاة، لأنهم كانوا يصلون، لكن كانوا يصلون ولا يتقون، كانوا يصلون ولا يخشعون. فجاء الأمر بإقامة الصلاة، خشوعا في القلب حين تصلي، وتقوى من الله جل وعلا، خشية منه فيما بين الصلوات. آه هنا بقى هنناقش قضية مهمة جدا. انت بتلاقي الناس المتدينين في عصرنا، تلاقي الواحد المتدين اللي بيروح الجامع تلاقيه أوسخ واحد، ده في الأغلب يعني، مربي دقنه وعامل لك بتاع هنا وبتاع هنا وبتاع وجزاك الله خيرا ومش عارف ايه، وهو يعني في تعامله مع الناس أشد الناس فسادا. يعني كما قال سبحانه وتعالى: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. الجماعة المتدينين التدين الفاسد اللي موجود يحترفون الصلاة، يعني ده احتراف ديني وتدين سطحي. ليه؟ لأنه لا يقيم الصلاة في قلبه خشوعا، ولا يقيم الصلاة فيما بين الصلوات تقوى من الله سبحانه وتعالى. هؤلاء ينسون أن العبادات، كل العبادات وسائل للتقوى، لأنه لن يدخل الجنة إلا المتقون. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. إذا بقى إذا أنت تصلي ولست متقيا ولست خاشعا، مش هتخش الجنة، مش هتشوفها. الله سبحانه وتعالى قال في الآية 21 من سورة البقرة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذا كل العبادات هي وسائل للتقوى. إذا لم تكن متقيا يبقى في عبادك دي كلها طز فيها وربنا هيحبطها. في الحج، نبدأ بالحج. الله سبحانه وتعالى يقول: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ربنا سبحانه يقول: وما تفعلوا من خير يعلمه الله، ويقول: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون. إذا الحج لابد أن تكون متقيا لله جل وعلا، مش زي الناس اللي يقول لك من حج ومش عارف ايه رجع كامه ولدته أمه. واحد معاه فلوس كل سنة يروح الحج ويجي يشرب الخمرة والفلوس بتاعته حرام. لا لا لا، لابد في الحج من التقوى. وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ده الآية 197 من سورة البقرة. وربنا سبحانه وتعالى قال عن الصيام: يا ولد من كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إذا الصيام وسيلة للتقوى، والحج وسيلة للتقوى، وأيضا الصلاة وسيلة للتقوى، لأن ربنا سبحانه وتعالى يقول: وأقم الصلاة إن الصلاة أي الصلاة الحقيقية التي تقيمها في نفسك، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. لما تعتبر الصلاة هي في حد ذاتها هدف، يبقى أنت جعلتها وسيلة للفحشاء والمنكر. وده اللي بيحصل دلوقتي، إن واحد يصلي وربي دقنه أو يطلق على الناس لحيته عشان خاطر يعلو عليهم والناس تحب يدوا ذاك يا عم الشيخ، ويأكل أمانهم بالباطل ويرتكب كل المعاصي. جعل الصلاة بتاعته وسيلة للعصيان، وسيلة للإضلال. فده الصلاة في الإسلام هي وسيلة للتقوى. من يجعل الصلاة هدفا في حد ذاتها يبقى في الحقيقة هو جعلها وسيلة للعصيان.